اليوم غنكون styliste في vidéo clip ديال من؟ ايوب عنباوي. واجي نعاود لكم هادشي كيفاش طراو المراحل كاملين اللي درنا. بما ان ال plan الاول في ال tournage كان خصو يتصور في واحد l'espace vert بحال هذا، ومن بعد اقتراحات اتفقنا على اللبسه الاولى واللي كان ضروري خصو يكون فيها الصفر ولا الخضر بجوج. داكشي باش اختاريت هاد الثوب هذا، وفي الطبتين ديالو غندير هاد الثوب باش يجيو متناسقين مع بعضياتهم. ومن بعد ما خيطت اللبسه اللي غتجي في ال plan الاول، جات بحال ما هكا ولا غتبان لكم déjà في vidéo clip. اما في ال plan الثاني اللي غيكون فيه ال personnage principal، اختاريت اني غنقاد ليه بهاد الثوب هذا. اما بالنسبة للبسه الثالثة فاختاريت انه نتوما اللي غتكتشفوها في ال vidéo clip، حيت غيلبسها ايوب عنباوي في ال plan الثالث والرابع. ودابا اجي ندوي لكم شوية على القصة ديال ال vidéo clip كيفاش دايرة وال tournage كيفاش داز. صباح الخير. صباح النور. اول حاجة هو تجمعات l'équipe كامله، كاينين بزاف ديال الناس وبزاف ديال الكاميرا، وضربوا لي ال outfit اللي لابس. ومني بدا ال tournage بداو تيصوروا les plans ديال كل حاجه. والقصه هي انه واحد الدري بادي من والو وتيتقاتل بحال اي شاب مغربي، وخاص يتصور ال processus كامل ديال كيفاش بدا وكيفاش بقى تيطور في راسو. وهذا السيناريو راه فيه خدمة ديال l'équipe كاملة قدا قدا. ومن بعد ال processus ديال التصوير كامل، اخيرا الكليب خرج وتقدروا انكم تشوفوه. وهذا كان هو الراي ديال ايوب عنباوي في الحوايج اللي صايبت في الكليب. مرحبا بك اخويا. الله يحفظك. حمزة. brother. الخدمة الله ديالك يحفظك. واعرة تبارك الله، وحطيتاش عندك نقي. شكرا، الله يحفظك. شرف لينا brother. نخدموا مع الله بعضياتنا. يحفظك.